من النهاية، كتير كلام ممكن يكون طوق نجا لغرقان، لكن مش أكيد إنك تغرق على إيد إنسان إلا ولو كان صياد ماهر ومحترف، لكنه مش قد الاختيار، معرفش يميزك كويس، لكن أعرف إزاي موتك في نفسك. مهما كان الرد صعب يبقى السؤال مفقود من النهاية. مفيش في مرة قالها صافية وكل مرة زي مرة لكنه عشا، جه وقالها وعنك انت، ضحكة نظرة لمسة رقصة اسلوب محايلة، هي غلطة من قصة حب عشا بنية صافية. من نهاية اهي دي الحكاية، عشا مخلص لكنه عاش مأساة، ضحية ومفيش في مرة حياة، ضحكة صافية وطوق نجاة، مع انه عاشها تجربة قاسية وكانت حياته مالها حال. من النهاية في كل كلمة قالها دفع ثمنها من عمره، وهي دي تبقى حياة الحكاية. مفيش في حياته غير نفسه وحسابه بيها، بيضحك ويبكي في ذكرياته زي طفل في سكتاه، ما هو عاشها بنية صافية بس اللي شايف غير اللي عاش. مهما كانت النتيجة هو أكبر من أي احتمال، هي دايما دي الحقيقة تعجز في وصف الحياة. من نهاية ما بقاش ياريت يجي وأشوفه، ما خلاص مشيت ونسيت ماضية، إزاي وليه تبقى دي النهاية ويبقى كل منا يبقى هو. عاشها ليك بنية صافية بس اللي شايف غير اللي عايش. من نهاية بقاش ينفع كبرياء ووداع حقيقي، للنهاية ما خلاص كفاية ومشيت ونسيت ماضية، لنحاكم فينا ناس واحنا اكبر بنفسنا، لكلامنا ما يبقى فيه اخلاص لنفسنا، لتكون دي النهاية ومفيش حكاية من الاساس. دورك في حياتي رغم حجمه مش اكتر من اللي تعيش، سطور وما بينها غموض جواك، سطور وما بينها غموض جواك زي نهر دموع موج مش على هواك، تعالى ليه وما انتش قادر وخلاص فقدت الاتجاه. ومن النهايه